غادي نقدم معكم حليوه نتاع البهله اللي كتجي ناجحة 100%، كتجي رائعة. نبداو على بركة الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، رمضان مبارك سعيد. اليوم غادي نوجد معكم ان شاء الله واحد الحليوه من قناة وصفات ام مصعب اللي كتجي سهلة وفي نفس الوقت المهم كتجي لذيذة. ونبداو على بركة الله. عندي هنايا 4 البيضات، عندي هنايا حك برتقالة اللي وجدته معكم المرة اللي فاتت، راني حاطاه في القناة، مركز برتقال ومركز citron اللي وجدته معكم، الفراوله. المهم هو الحك اللي احتفظت به في الثلاجة، راني درته باش قلت لكم احتفظوا به باش يجيكم ساهل، باش ملي كتسحقوه كتجبدوه. عندي هنايا قلنا 4 البيضات، واحد القبيصه نتاع الملح، حك برتقالة، المهم نص معلقه. عندي هنايا نص كيلو نتاع السميد، 2 معالق نتاع الطحين ابيض force ممتاز. عندي هنايا نص، غادي ندير غير نص خميره حمراء، هذه غادي نديرها كاملة. عندي هنايا 4 نتاع الزيت، عندي هنايا 2 معالق نتاع مربى المشماش، عندي هنايا 250 غرام نتاع سكر سنيده، عندي هنايا 250 غرام نتاع الكوك، 250 غرام دارت لي هاد الجوجات حيت السكر سنيده ثقيل تاع هاد. ونبداو على بركة الله. عندي هنايا السكر سنيده، عندي الزيت، عندي هنايا 2 معالق تاع المربى المشماش، كنخلطو هادو كيندمجو مزيان. عاد كنزيدو الكوك، السميد، لا جوز الهند ولا كل واحد سميتو كيقول. بعد ما خلطناهم حتى ولا الشكل نتاعو كريمي هكا. بالنسبة للمربى المشماش كيخلي الغريبة نتاعنا معلكه، كيجيبها زوينة. بسم الله. بالنسبة للسميد انا عندي 500 غرام، عندي نص كيلو. غادي نشوف شحال غادي يدخل لي هنايا، واش يدخل لي، واش غادي يشيط لي نص كيلو ولا نزيد عاد. بالنسبة للبنات السميده الفينو الرقيقة. هو نص باقي. بسم الله. بالنسبة هنايا خصني نزيد شوية عاد. هي العجينة بعد ما جمعتها كتجي على هذا الشكل هذا هكا، ما جارياش وما قاصحاش. انا دات معايا 600 غرام، انا في التالي 600 غرام، وكان نكوروها على الشكل اللي بغينا، الشكل اللي بغينا يعني كبيرة. انا كندير يدي هنايا في مزهر، كنغطس في مزهر ورمي في السكر glace، الشكل هكذا غريبة هكا كتجي تاع البهله. الشكل اللي بغيتو، بغيتوها كبيرة كتكبروا، بغيتو صغيرة كتصغروا. انا درتها ما صغيرة ما كبيرة هكا على هذا الشكل. كنرمي هنايا نوري هادو معاكم عاد نكمل. كنسكيو عليها شوية هكذا. بالنسبة للبنات الفرن كنطيبوها لتحت، كنديروها لتحت حتى كتفقع عاد كنرجعوها لفوق. ما كتحمرش بزاف. كنستمر هكا حتى كنكمل. كنزلو عليها غير شوية ماشي بزاف. هيا حليوتنا البنات بعد ما جبدناها من الفران بردت، هذه جوج سوايع يمكن ملي باش طيبتها. هيا كي جات راه واخا صغرتها، شفتوا الكور اللي درتهم صغيورين وراه كبرت. اللي بغى يدير حجم صغر من هذا يدير. جات فتية وغزاله، تاكلوها بالصحة والعافية. هاكي جات معكم، راه جات فتية ورطبه. وعيد مبارك سعيد، تعيدوا بالصحة والعافية وطول العمر. وبارطاجيو معايا وديروا لي بصيمة فضلا منكم ليس امرا. جزاكم الله بالخير ومنطر زوين بحالكم.